قناعة حقيقية، لأن موضوع ترميم وتثمين المباني التاريخية والمواقع الأثرية يشكل اهتماما من اهتماماتنا في مجال تدبير الشأن المحلي، وهو تواجد غايته إعطاء إشارة قوية لانخراط الجماعة في كل ما من شأنه أن يعيد اعتبار لتاريخ المدينة ويحافظ على موروثها الثقافي والتاريخي والحضاري المادي منه واللامادي. أيها الحضور الكريم، إننا في الجماعة الحضارية لتازا إذ نتمم هذا اليوم الدراسي الهام، فإننا واعون كل الوعي بما علينا من واجبات الانخراط في تحقيق الغايات والأهداف التي يطمح اليوم الدراسي الوصول إليها، باعتبار الجماعة آلية من آليات التنفيذ لما خولها المشرع من اختصاصات. رئيس رابطة الصحفيين الشباب، السادة الأساتذة الباحثون الأجلاء، السادة رجال الصحافة والإعلام، أيها الحضور الكريم، بداية أهنئ الإخوة في جمعيتي أصدقاء تازا وخريجي المعهد الوطني لعلوم الآثار والتراث والمتعاونين معهما على هذا الاختيار الموفق لموضوع اليوم الدراسي، وهو موضوع نتقاسم انشغالاته وهواجسه معه في وزارة الثقافة، التي جعلت من ترميم وتثمين المباني التاريخية والمواقع الأثرية محورا أساسيا ضمن استراتيجياتها القطاعية. والتهنئة تعظم باستحضار البعدين التاريخي والجغرافي لمكان هذا اليوم الدراسي، وهو مدينة تازا، المدينة العتيقة الضاربة في جذور التاريخ إلى الحد الذي يجعل الحديث غير أهل الاختصاص عنها لا يعدو التعبير عن حب وجداني عاطفي نابع من التعلق بالمكان. ويزداد تقديرنا للإخوة المنظمين والمتعاونين في هذا اليوم عندما نستطلع برنامج اليومين الغني من حيث موضوعاته، والغني أيضا بالأسماء الوازنة الحاضرة للإسهام فيه. وانخراطنا في هذا النشاط لا ينطلق فقط من قناعتنا ومسؤوليتنا الوظيفية في دعم كل المبادرات الفكرية والثقافية الجادة، بل بانتظاراتنا لما ستسفر عنه أشغال اليوم الدراسي من التوصيات التي تضعنا جميعا قطاعا وصيا ومجالس منتخبة ومثقفين وإعلاميين ومهتمين وكافة ساكنة المدينة، تضعنا جميعا كل من موقعه ومن حجم مسؤوليته أمام واجب رصد وتتبع هذه الخلاصات والتوصيات لتشكل خارطة الطريق لنا جميعا من أجل تحديد آليات الترميم والتثمين بالاستفادة من التجارب السابقة في هذا المجال، ورسم معالم الطريق التي علينا سلكها لإعادة الاعتبار بهذا الموضوع. السيد رئيس جمعية خريجي المعهد الوطني لعلوم الآثار والتراث، السادة أعضاء الوفد الإسباني المشترك، الحضور الكريم، انسجاما مع الأهداف والمرامي التي سطرتها جمعية أصدقاء تازا، وتطلعا منا إلى تجاوز الانحطاط الثقافي الذي يتهدد المدينة ومجتمعها، ننخرط مرة أخرى في لقاء ثقافي جاد يميط اللثام عن موضوع إشكالي يهم مجموعة من التخصصات العلمية طبعا، كما يهم أطرافا فاعلة في مجال الإدارة والسياسة والاجتماع. وتازا كما تعلمون أيها الحضور الكريم نموذج صامد لتصريف حمولة المفاهيم المهيكلة لموضوع اليوم الدراسي. تازا المدينة المحاطة بالأسوار والزاخرة بالمآثر التاريخية والمطلة على هضبة زراع اللوز، حيث أقام المستعمر مدينة جديدة لفها فيما بعد حزام الفقر، الكل في منظر جغرافي أفقد المدينة طعم وجودها.
تستحق هذه المدينة إذن صرخة علمية لتحسيس الساكنة والمهتمين بشأنهم العام. السادة المقيمين من إسبانيا والمشاركين في هذا اليوم الدراسي، أيها السيدات والسادة الأفاضل، تربط جمعية خريج المعهد الوطني بعلوم الآثار والتراث بمدينة تازة وأريافها علاقة خاصة، فهذه المنطقة شكلت حقلا ميدانيا بامتياز لكل من رغب في معرفة مهد حضارات ما قبل التاريخ ببلادنا، ثم شكلت مدرسة ميدانية أخرى لكل من أراد أن يجيب عن إشكالية تاريخية بالغة التعقيد ثنائية الرحل والحضارة. وتعود صداقة جمعيتنا بهذه المدينة إلى أشغال ورشة انطلقت سنة 2004 همت الرفوعات الهندسية لأبواب تازة العتيقة. وخلال تلك الورشة كنا نتجول رفقة السيد محمد العزوزي، فكان النقاش يبدأ من الصور الأثري بدءا بمعضلته التقنية ووصولا إلى معضلته القانونية. حينئذ قال العزوزي: ماذا لو أقمنا ندوة تنجح في زواج سعيد بين المعضلة التقنية للترميم والمعضلة القانونية؟ فكان له ما أراد بعد 10 سنوات. شكرا من جديد لرابطة الصحفيين الشباب، فكل صعب على الشباب يهون، هكذا همة الرجال تكون. شكر جزيل لجمعية أصدقاء تازة التي أشركتنا في هذا النشاط الجميل، والتي أخرجتنا من تلك الصورة السيئة التي ارتبطت بجمعية خريج المعهد الوطني لعلوم الآثار والتراث كمدافعين عن المدافن والمقابر وحملة للمآسي القديمة. نهاية نقول لكم إننا سعداء جدا بالوجود معكم والمشاركة في أشغال هذا اليوم الدراسي وما يليه حتى الخروج بتوصيات والعمل على نشر هذا العمل. نتمنى التوفيق لباحثين الأجلاء، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. صدق الله العظيم.